Wow. They're gonna make a volcano. Volcano powder clay. إيه ده؟ Vinegar reactive أكيد bottle. إيه ده؟ ده هنعمل عليه يا جماعة. Yes. أنا so suspicious إذا تعملوها. Your working area دي إيه؟ volcano إيه؟ تدري إيه؟ volcano cartoon. volcano. دي لازم تتحط هنا. دي working area بتاعتي. كويس؟ أوه. ده هياخد طويل صح؟ شوية. مش أنا عايز فيديو طويل أصلا. يكون فيديو حقيقي. step 1. step 1. انا بقول لك 11 نقطة. ماشي حاضر. بسرعة. ما بدور فين؟ ماشي. step 1. instructions booklet. 2. sodium step 1. instruction booklet. ايه هو instruction booklet ده البتاع اللي احنا نقرا عليه ده. ماشي يلا. شو بقى؟ step 2. sodium bicarbonate. ماشي دلوقتي على دي بس. دي 1. step 1. first of all put on your lab coat and the eye goggles. انتوا محتاجين lab coat و eye goggles. ما علينا مش فارقة. then wear your gloves ماشي. provided in the scientific kit. 2. unfold the cartoon provided in the kit and on a solid table. This will be your working area. And now get ready as will be messy and fun. قولي كده. ده لحد هنا؟ انت قلت عقرة دي. صح لسه. خلصنا اسمها ايه دي 2 دلوقتي 3. put the plastic. يلا. لا بيقول لك حاجة قدام. بيقول لك put ايه بقى؟ خليها عقرة. سيب. ماشي. step 3. put the plastic bottle. step 3. step 3. put the plastic bottle يعني الازازة في النص بتاع الحتة اللي انتوا بتشتغلوا فيها. then form a cone with the volcano carton and stick it with the tape. step 4. cut the edges as shown in the picture. You could use an adult's help and place the cone over the bottle. Make sure you're wearing your gloves. Make sure you're wearing make sure you're wearing the gloves. Make sure make sure you're wearing the gloves. ماشي دلوقتي and that your lab coat is completely buttoned to avoid any spills on your clothes. خلصت كل steps. هات. اوكي لا اسمه ليه؟ استني. دلوقتي احنا هنعمل ايه؟ هنعمل ايه؟ دي هنفتحها وهنعمل ايه بقى؟ هنحطها في المول. معاك كده؟ 5. in Ball. a ball from your home add the clay powder. في step 5. مصدق. يلا. ايه ده بليز. هذا step 5. صور الفوقي. هدوس دي لا ليه نعملها في قلب الكريم. بليز انا لازم حاجه اوكي ستيب تعالوا عشان ستيبس. بص هذا
ماشي خيار. Step 5 in a bowl from your home. لازم تروح بيتك وتيجي وانت لازم تحط الكلاي. متحركش. لازم تحط لازم تحط الكلاي. ماشي جوه اللي بقى مش عارف بقى بيقول لا لازم تحط الكلاي جوه بول. لازم تجيب بول من هناك على الدابة. Step 6 and add go ملس مش عارف يعني ايه ملس water then mix with the wooden stick then add another go لا another 90 mls and mix again. 7 add the last 90 mls water and start using your hands to have a dough like clay. 270 mls of water in total added. لازم تحط 207 لازم تحط 270 mls water عشان تعمل البتاع. دلوقتي step 8 divided your clay into pieces and start spreading them over the cone to form your volcano as shown in the picture. Thank you. وانت بقى ساكن. جاهزين على خير. هو اللي كله؟ شوفي بقى. اوه احساسه حلو قوي. ولا قوي. حرق. لا. ستيب 2 بقى. يلا دوس. ستيب 6 وثانية واحدة. فين البتاع دي؟ بتاعي دي مش لازم نجيبها. انا مش عارف بقى. مش لازم نجيبها. سوب اهو. سوب او سوب ماشي مش دلوقتي. أو سوب. انا في ستيب 6 متربي. ايه خليني تعمل بقى تاني تدايسكو. واو سي سوري. This gate كم ادم؟ volcano making kit. Make your own eruption again and again. توقفتها Why though? دي دب يا سيدي دي دبلتي دي Skiddy bop bop top yes. سكيبتي دب يس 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 دبلتي دي I hate my fucking self. هتقول وات؟ مش هتفرق معايا. I gotta go to see my sister. I'm coming with you else. My sister, where are you? She said that. Come. خلصت يا ادم فلينجرز؟ Mm. يا جوع. Nina. الاثنين. Nina. Go. انت بتضحك لحد جابها؟ هي دي؟ ادم كمان. محمود حطي نص دي. حطها كلها وبعدين حطي تاني بعد ما تقلب. ما هو الرسول حط 90 degrees من water. قولي لي انا بعمل كده. اضيفها كلها؟ اهي. Wow. بعديها؟ It's exploding. قلب. لا اعملها احنا الاثنين في اثنين. لا ما لازم واحد. لا بجد. ايه ده؟ ها؟ ايه ده؟ ممكن اجرب؟ ماشي بس ما توقعش دي. اوقع. ده مقرف. بس عشان عايز اعمل بسرعه ان هي فاضي. اروح It don't matter. حلو اكل. حلو والله. And when you mix it again. وريني.
حاضر. ايه ده؟ ده في ستيب 9 اصلا. ماشي بس ايه؟ انا مش عارف فين الستيب 6. اهي add 90 mls water يعني ميه عاديه نحاسب. Then mix with the wooden stick. Then add another 90 mls and mix again. ده بقى نص مش كله. حطه بقى. It looks هنا. it looks like poop. مش شكله زي كوكو؟ هو كوكو. هو كوكو؟ لا اكيد لا طبعا. اكيد لا. احنا عاوزين نزودها. هروح اجيب ازازه ميه. قبل تستهبلي؟ ممكن اعمل مش عارف. انا مش بحب. عادي. انت حطيت على الفولكانو كرتون. ماشي. ما انه ما ينفعش. دي هحطها هنا. دي باظ. والفولكانو ايش؟ تطلعوش بره على الارض. طب حط اعملنا كده مش هتعملنا معاها أوه. تحت. اهو. What a crazy life. What an intensive life. What stupid life. قلبناها ماشي. تعالى نقرا ستيب 7. Step 7. اسمعي. لا بصي هغسل ايدي. لا Step 7. Step 7. Add the last 90 mls water and start using your hands to have a dough like clay. بيقول لازم تستخدم ايدك عشان تعمل كلاي احلى. لازم تحط 270 mls من ميه in total added يعني total ميه موجوده. فين ده؟ هنا دلوقتي دي هقرا ستيب 8. استنى عشان بعمل ايه بالكلي الاول. انا ستيب 8. حد ياخد الودن ستيك. اعمل ستيب 8. ماشي حاضر. ستيب 8. Divide your clay into pieces and start step 8. Start divide your clay into pieces and start spreading them over the cone to form your volcano as shown in the picture. ده فين الكون او معرفش. احنا هنعمل بقى كون. وده ايه بقى ده ان شاء الله؟ ده عشان يخلي الفولكانو يتفجر. هنا خايف الفولكانو خايف. بص. ايه لما انت عارف ان هو يتفجر؟ لا مش هعمل في السقف. طب مش بس هعمل ايه دلوقتي؟ طب بعد ما نعمله كل اللي هيحصل هنعمل ايه؟ يا بنتي بتاخديه في ايديك عشان تبقى عارفه كان فيه كتير. دلوقتي هنعمل ايه بقى؟ ادم ايه دلوقتي هنعمل ايه؟ هوريك ثانية. Wait. هو احنا هنجيب باودر اكتر. ستيب انتوا لازم تقطعوا الكليف في حتت وتعملوا بس تقعدوا تشكلوه على الفولكانو اللي في لو الصورة. اشتغل اساسا انتوا لازم بقى تعملوه تريننج. من سببك. وانا مالي انا كنت عامل مالي. هبه اللي قالت لي ده 19 مالي. I gotta go guys. Bye.